هل يوصل بينا ان احنا نعاقب اطفالنا عقاب شديد قوي كده لدرجة ان هو ممكن يأذيهم او يأذي صحتهم او نفسيتهم؟ السلام عليكم، منورين الدنيا. حصل قصة كده، اكيد اغلبنا سمعنا عنها. طفل حوالي عنده 6 سنوات. ايا كان اللي عمله بقى ايه، فوالدته عاقبته. ولكن العقاب شديد شوية. أخدت إيده، حطيته تحت الحنفية السخنة فقط المغلية لحد أما الجلد بتاع إيده اتحرق. وشفته حتى أنا امبارح لما راح المستشفى ولفين إيده، هو حبيبي تعبان كده وبيعيط، دكتورة ربنا يجازيها خير بتحاول تراضيه وتجيب له ألعاب والكلام ده. فربنا يشفيه ويعافيه يا رب. احنا كأمهات ممكن نتعصب ساعات، بنضرب ساعات، بنعاقب وبنزعل من نفسنا. بس صعب قوي قوي لما تبقى الأم ومصدر الأمان. وبقول لنفسي قبل أي أم إن صعب لما تبقى الأم اللي هي مصدر الأمان تبقى هي مصدر الأذى. ساعات بتفلت مننا وساعات بنضطر لحاجة معينة وبنزعل بعدها. بس اننا نستمر في العقاب مدة طويلة، حاطه ايده تحت المية مدة طويلة لدرجة ان درجة الحرق يبقى عميق ويروح مستشفى الحروق، دي اللي صعبة قوي. يعني في استمرار وفي تعنت ان انا لا، انا هفضل اعاقب. ما فوقتش نفسها بدري. صعب قوي قوي مصدر الام ومصدر الامان ومصدر الحنان تبقى هي مصدر الاذى. صعب قوي، صعب قوي. احنا امهات مسؤولين قدام ربنا. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. مسؤولين قدام ربنا عنهم وعن صحتهم وعن نفسيتهم وعن تربيتهم وعن تعليمهم. والنفسية أهم بكتير جدا، والاحتواء أهم بكتير جدا جدا من التعليم. ناخد بالنا يا جماعة، حتى لو بنعاقب بلاش تفلت مننا قوي. الأم دي مصدر الأمان ومصدر الرعاية ومصدر الحنان اللي بنلجأ ليه وقت التعب. ما ينفعش إن احنا اللي نكون مصدر الأذية. نعاقب بحساب، نعاتب بحساب، نعلم بحساب. وربنا يحفظ أولادنا جميعا يا رب.